صباح الخير. كيف صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. ما تنساونيش باللايك ودعموني. بيزو. كيتسناو والغليمات ما كيتسناوش. مم. صحاب لي شي البعد هكذا، صحاب لي قريب هادشي كي غنقطعوا الشانطي. دابا في الهبيط ساهل، في الطلوع عاد ديما نعا شويه. اصلا هذا الجبل معروف غير بالكراكب د الحجر، طبيعه ولكن الكراكب د الحجر. الله يا ربي. الله يا ربي الحبيب، باقي بعيد. ها خالتي، الله جاي يوم الربيع. تبارك الله. هم. تبارك الله. الجو كيحمق هنا. يوم الربيع جا. هما الورود. تبارك الله. هاي تبارك الله. تبارك الله تبارك الله تبارك الله. الأون صراحة الجو مزيون. صحاب لي شي انا خرج الورد وديك الشي مزيون صراحة. الجو كيظهر الجو مزيون. خليكم دابا البنات. الجو كيحمق كيحمق، والراحة النفسية صراحة يعني كتحس بواحد الراحة النفسية. والله الا تمنيتكم البنات كاملين تكونوا معايا. شي حاجة صراحة واعرة، شي حاجة طوب. هرب شو كتهرب؟ اجي صوبك، اجي فتوتة ديالي، اجي وديك ديك نك نك نك. هربت لي. تبارك الله. الله يزيد ويبارك. شو سبحان الله، لا وردة كيف عاملة. شو سبحان الله، خالق من يشاء. الشكل ديالها صراحة واعر، موف حمامي مزيون. صعيبة يا في الصيف، ما دابا شوية. العافية إذا في الخبات. ها هو صراحة ليا اليوم حرارة. المنظر كيحمق. الجو كيحمق. شوف الجو، تجبروا بحال هذا تفتشوا عليه ما تجبروش. كيفاش؟ قلت لهم تفتشوا على هذا الجو ما تجبروش. كيحمق. هاي لا شوف الصباح الباكر عندك الضحك.